حاليا ودابا في مواقع التواصل الاجتماعي نايضه واحد الضجه، نايضه بالباله، نايضه الروينه ديال النيت. وهاد البلبلة وهاد الروينه هذه نايضه على ود من؟ نايضه على ود رشيد شو او لا على ود شكون؟ رشيد العلالي. انا تنقول ليه رشيد العلالي لحقاش علالي يعني الكنية ديالو حقيقية علالي، يعني رشيد علالي. كاين اللي كيقول لي رشيد شو انا ماشي سوقي. mais اليوم في هذا la vidéo الدراري غادي نقول لكم الصراحه، نقول لكم الحقيقه، نقول لكم يعني داكشي اللي عارف انايا واش vraiment راه مات ولا ما ماتش. لحقاش بزاف يعني بزاف ديال الناس اللي كانوا قالوا لنا بانه هو مات يعني في un accident. mais نجيكم بصراحة الدراري، بلا ما نطول عليكم بلا والو، الا جيتو تشوفوا بزاف المحتويات، بزاف ديال الاشخاص كانوا قالوا لنا بان رشيد شو او لا رشيد العلالي بانه راه مات في واحد un accident، يعني في واحد حادثه السير. ولكن الا جينا نشوفوا يعني ما كاينه حتى شي وثيقه، ما كاينه حتى شي وثيقة كتبين لنا ولا تبرهن لنا بان رشيد شو راه مات. انا تنقول لكم شي حاجة اللي عارفه، mais شي حاجة ما عارفاش الله اعلم، الله اعلم. لذلك انا نطلبوا السلامة وكنطلب الصحيحة ديال داك السيد رشيد علالي. يعني نتمنى الاخوان انه ما تكون وقعت ليه حتى شي حاجة ويبقى لوليداتو بخير. لحقاش بزاف ديال المحتويات، بزاف ديال الاشخاص كيديروا يعني صفحات عبر الفيسبوك ولا كيديروا في قناة عبر يوتيوب، وشنو كيبدا يخرجوا واحد الكلام اللي هو شائع، يعني كيقولوا بان رشيد علالي مات، ولكن ما كاينش شي وثيقة كتبين لنا بانه مات، لان دوك الاشخاص خاصهم غير يطلعوا الصفحي ديالهم وخاصهم غير باش يتخلصوا. على شوف الفلوس كدير في بنادم انه خصو يخرج كذبه بان السيد فلان فلاني راه مات، ولكن ما كاينش شي وثيقة كتبغي تبين لينا. انا à part هادشي لحقاش ما بغيتش نجبد انا هذا الموضوع هذا، لحقاش vraiment انا ما تيقش انا في هضرتي، انا تنهضر وما تيقش حتى في هضرتي. علاش؟ انا كنقول لكم ما كاينش شي وثيقة كتبين، ولكن دوك الناس يعني غير كلام شائع. وكان نفترضوا رشيد العلالي اننا نقولوا مات، ولكن ما كاينش شي وثيقة كتبين لنا، وكان لقيتو منابر الاعلام كاملين مرونين كاملين كيهضروا عليه، ولكن ما كاين والو. يعني حاليا ودابا دابا شوف la date فوقاش لحت لكم هذا la vidéo هذا، يعني راه ما كاين حتى شي حاجة كتثبت لنا بانه مات. ممكن كما كيقولوا شي وحدين بانه وقعت لي واحد حادثه السير، يعني un accident، يعني في الطريق ما بين فاس مكناس، mais يعني ما كاين يعني حتى شي حاجة، ما كاين ما موثوقة حتى شي حاجة ما موثوقة من هادشي كامل اللي كيقولوا الناس. وانا كنطلب من الله سبحانه وتعالى انه يخلي ليه صحته ويخلي لوليداتو ويخلي للمراة ديالو. هادشي اللي كنطالب انا، ماشي سوقي في les vues ولا شي حاجة، لحقاش بزاف ديال الصفحات الهدف ديالهم والمشاهدات وانهم يتخلصوا. وكنتحدى اي واحد كيقول لك بان رشيد العلالي مات، بان رشيد العلالي مات، انه صوت وصوره غادي يصوب la vidéo غيلوحوا ال public، يبيعوا للناس، يلوحوا للناس انه يتفرجوا صوت وصوره. علاش انا فاش كنلوح لكم شي حاجة وكنقولها لكم، كنقول لكم راه تيق في راسي الحمد لله، صوت وصوره لوجي ديالي كلشي باين وواضح. ولكن واحد اخر تلقاه كيهضر غير يعني صوت وراء خلفيه، صوت وراء خلفية، تيقول لكم رشيد علالي مات، هو اصلا وجهه ما باينش، تيقول غير صوت. بين لي باش نعرفك شكون انت، وريني وجهك اخاي بحال نعرفك شكون انت، نعرفك منين جبتي هذا الكلام، منين جبتي هذا الكلام، واش صحيح واش موثوق واش شي حاجة اللي هي vraiment كاينه. انا لا اظن، لا اظن، لا اظن، يعني انا ما كنثيقش. انا فوقاش كنثيق؟ فاش كنشوف كلام مع اليقين، يعني جاية معلومة vraiment صحيحه صحيحه، ديك الساعة كنثيق. ولكن ياك انا قررت انا ندير هاد la vidéo غير باش هذاك الخبر الشائع ما ينتشرش بواحد الوتيره اللي هي سريعه. وكنتمنى انا من الله سبحانه وتعالى، انا ما نبغي حتى شي واحد الضرر وما نبغي حتى شي واحد شي حاجة اللي هي قبيحه، لحقاش هذاك تيبقى خونا وذاك مسلم وخونا يعني بنادم صاحبي على ود الفلوس تيبغي ينشر شي حاجة ما نعرفت، ومن غدا يقول لك هذا مات، هذا عاش، هذا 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 هذا، على ود الفلوس. وصاحبي ما كتدخلش العقل، والله ما كتدخل العقل. بنادم صاحبي حمار، والله الا بنادم حمار دين امو، والله الا حمار بنادم صاحبي، تيهضر وراء خلفية وتيقول لك هذا مات، هذا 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 هذا. لذلك ما تبقاش تثقوا بالهضره الشائعة لا يدينا.